Du parti Al-Jishatro. Maintenant, ce chiffre provisoire des candidats à la candidature, 82 à l'IAR selon l'autorité d'organisation du scrutin. Tout autre chose, c'est une nouvelle victime de la route ce dimanche, deux personnes âgées de 62 ans. سلام حبيباتي، ان شاء الله راكم بالف خير. اليوم راح تروحوا معايا المحل داري بال، راح نديكم معايا جولة هكا، نروحوا نشوفوا شوية la vaisselle، نتفرجوا هكا ونشوفوا جديد اللي راه في الاسواق هنا عندنا في الجزائر. قعدوا معايا البنات وما تروحوش بعيد. هنا البنات اول حاجة صورتها هي هاد المجموعة هكا، هاد المجموعة البنات اللي يبغوا الاواني هكا فيهم les couleurs. شوفوا البنات شحال شابين، عجبوني هادو les superposés، surtout هادوك الصغار، يجوا ملاح هكا تحطوا فيهم شوكولا ولا للتقديم، sinon تحطوا فيهم gâteau froid. شوفوا البنات المجموعة شحال كبيرة، فيها هكا تاع les épices ولا تاع السكر والقهوة، فيها بزاف صوالح. كانوا عندهم بعض الاواني عجبوني زعما جدد، حسيتهم جدد ما شفتهمش ailleurs. كاين ثاني هادو البنات غنيين عن التعريف، لقيتهم عندهم كاع الاحجام كما راكم تشوفوا هكا. حاولت ندي لكم هكا لقطات خفاف. كاين هذا منا البنات، هاد le rayon حاط فيه غير كما حنا نقولوا la vaisselle تاع الهمه كما راكم تشوفوا. هذا تقريبا نفس الشيء اللي كان عنده avant، ما زادش حاجة كبيرة. هادو يعني زعما نتلاقوهم partout، راهم كاينين. sinon هنا البنات صورت لكم هكا les ardoises، كانوا عندها كاع الاحجام. كاين تاني هادو البنات هاد les carafes تاني شابين لي بو هاد صوالح. وكاين تاني البنات هادو جدد ما كنتش شايفتهم عنده avant. هادو البنات شوفوا هادو اللي يبغوا يحطوهم هكا مع القهوة، يديروا فيهم مكسرات ولا هكا في طاولة الاكل ديروا فيهم هكا سلطات. كاين هاد le service تاع السمك البنات، هاد الطقم اللي يبغوا هكا الاطقم، يبغوا un service هكا complet. هذا موالف نشوفه زعما ما نشوفش كاع le service، هاد المرة شفته جاب un service complet. هنا حاولت نصور لكم شوية الاثمنه هكا باش تدو فكرة. كاين هذا تاني البنات تاع الزيتون، هذا اللي جاي كي الاس. كاين هادو تاني البنات، هادو تاع التقديم، هادو راكم كاع شايفينهم، هادو تاع السلطات ولا مقبلات. حاولت نصور لكم كاع شوية شوية كاع من الاشياء. كاين هادو عجبوني البنات، شوفوا شحال صغار و تحسبوهم مصنوعين بالحجر tellement يعجبوني، يجوا شابين مع les ardoises، des verrines هكا صغار. كان عنده تاني هذا love، هذا je pense كاعكم شايفينه. كاين هكا les ardoises ب les verrines تاني هادو البنات. هاد القرعة البنات عجبتني، اللي يبغي هكا الابيض يبغي يدير هكا في الاخر تاعه زيت الزيتون. كاين هنا تاني البنات هما لقيتهم هادوك اللي كنت شريتهم، هادوك الغرافه هنا يبيعوا 6 ب170,000، يبيعهم هكا انا un ensemble تاع 6 غرافه. كاين تاني هادو البنات خرجوا جدد، هادو je pense راكم شايفينهم، هادو les mugs les chopes، هادو اللي خرجوا جدد راهم partout، هادو تاع الالوان ولا simple. كاين البنات هادو كنت بغيت نوريهم لكم، هادو الاغطيه بالسيليكون، هادو البنات يوالموا اي هكا غرفيه عندك تبقى فيها الماكلة ولا طبسي ولا تبغي تغطيه، فيه احجام كما راكم تشوفوا هكا مختلفة، يدير تاني 75,000. هادو عجبوني بالبزاف، تاني ملاح هكا باش نستحفظوا بالاكل هكا في الثلاجة. كاين هادو البنات les planches هكا تاع التقديم. كاين هادو البنات هاد les deux sous-plats ولا مش عارف، هادو تاع الخامسة وفيهم الالوان، هادو خرجوا جدد راهم partout، انا نشوفهم في كاع. كاين هادو البنات هاد l'ensemble هكا كيما راكم تشوفوا، فيه la fourchette la cuillère الكبيرة الصغيرة والخدمي ولا le couteau، كاع l'ensemble ب170,000. هادو البنات اللي انا نضلو نشوفو فيهم في الانستغرام، هذا le style هذا je pense turc الا مانيش غالطه، 170,000. عندهم بزاف الوان، ال rose ال gris noir ال blanc. هنا صورت لكم شوية la déco كما راكم تشوفوا هكا، تعجبني بزاف هاد الجهة، يعجبوني خطرات هكا les trucs اللي يحطهم هادو البنات، هاد les étagères هكا تاع la déco كاع يعجبوني. هنا هادوك les planches هما لا راهم عنده. هنا البنات كاين هاد les guirlandes عجبوني بالبزاف، هادو البنات شوفوا تاع des rosaces بيضين عجبوني بزاف، هادو يشعلوا الضو. كاين هادو جدد، sinon هادو déjà انا شايفينهم، هادو تاع les boules تاني زعما شايفينهم. كاين تاني هادو البنات هاد les cadres يشبهوا لهادوك les deux sous-plats، le même style هكا ب les couleurs اللي يبغوا les couleurs في الدار عندهم. كاين تاني بنات هاد السرابيت هكا عجبوني بالبزاف، راه جايبهم 95,000 فيهم 5، عجبوني بالبزاف وباش شريتهمش وراح نولي ان شاء الله ندي وحدين. des torchons ولا سرابيت كل وحده ديرهم كيما بغات هي، انا عجبوني بزاف tissu تاعهم شباب. هذا البنات قعدت نصور لكم هذا تاع les pinceaux اللي يغسلوا فيهم les pinceaux، تاني عندهم هاد le rayon منا شوية عندهم صوالح هكا يوالمو تاع ال cosmétique. هنا تاني هاد les plateaux هادو راهم partout، هادو تاع les couleurs اللي يبغوا هكا les couleurs kitsch هكا راه عندهم le choix. هنا تاني كاين هاد le rayon هذا من حط كاع هادو المنظمات تاع الماكياج اللي يبغوا المنظمات هكا، هادو البنات ولا تاع les bijoux تاني. وهنا البنات كنت كملت من داري بال، راكم عارفين Palais d'Or ماشي بعيد بزاف عليهم، جاي غير حداه. قلت نضرب دوره خفيفة ظريفة عند في Palais d'Or هكا، و j'essaie باش ندير لكم هكا شوية تشوفوا تاني غير شوية. هنا كنت هوت le sous-sol كما تعرفوا. هنا كنت نشوف هاد الكيسان، كان عندهم le choix كبير في الكيسان، un choix كبير، عجبوني بالبزاف. عندهم تاني نفس الشيء كيما داري بال تاني هادو. تاني هادو البنات اللي يبغوا هاد style تاني عندهم. اللي يبغوا هاد الالوان باستيل هكا تاني شابين. كاينه اللي عندها الكوزينة تاعها هكا فيها le rose و le vert، يساعدوا هاد الاشياء. هنا تاني صورت لكم غير هكا تاني لقطات، ماشي حاجة كبيرة البنات، غير سمحوا لي. راكم عارفين Palais d'Or ما راهمش يبغوا لي التصوار، وانا زعما تقدروا تقولوا صورت بالتخبيه. الحمد لله ما كاش كاين الناس بزاف، كان قريب راح يبلع. هنا تاني صورت هادو عجبوني. كاين هادو البنات عجبوني، هادو تاع تخافل. كاين هادو البنات هاد les bocaux هكا كبار شابين بالبزاف. تاني كان عندهم le choix هكا في هادو تاع الزجاج. تاني نفس الشيء كيما داري بال عنده تاني هادو تاع الاواني البيضاء. عجبوني عنده les mugs و les chopes، كان عنده تاني بزاف انواع و les prix تاعهم تاني ملاح. كاين تاني هذا البنات، شوفوا شحال شباب هذا هكا chromé. هنا صورت لكم البنات، شوفوا شا لقيت لكم. كنتو سقسيتوني بزاف عليها، هذيك اللوحة تاعي تاع التقطاع اللي حاطتها في المطبخ تاعي ديك الكبيرة، لقيتها هنا في Palais d'Or، جابوها راح تشوفوها معايا دروك. بصح ماشي في نفس الماركة كو تاعي، انا كنت شريت Atmosfera وهما كان عندهم هذه la marque هذه دو فايف تاني مليحة، راهي متواجدة تاني مليحة فرنسية. هاهما البنات وغادي نوري لكم le prix تاعها. هذا هو le prix تاعها. انا تاني كنت شريتها تقريبا غير كي من هاك. هادو le prix تاعهم شوية غالي تاع البومبو. هنا تاني البنات صورت لكم هاد les paniers اللي بغوا هاد les paniers هكا en osier، عجبوني، ينجمو يجو même في les salles de bain، sinon في المطبخ. كاين تاني هادو هكا سلل، هادي تنجم تجي تاني سله مهملات، تاني تجي شابه في ال salle de bain ولا. هكا البنات صورت لكم غير هكا بعض اللقطات، ان شاء الله يعجبوكم. هنا البنات هادو تاني محبين هاد ال style هذا اللي خرج. هنا جابوا غير les plateaux، وشفتهم راهم الكيسان تاني يتباعوا وحدهم، زعما اللي تبغي تشري كل حاجة وحدها. كاين تاني البنات هادو عجبوني تاني شابين بالبزاف. وهكا البنات كملت الجولة تاعي، وكنت شريت ما شريتش حاجة كبيرة que ce soit من داري بال ولا من Palais d'Or. راح تشوفوها معايا البنات لاحقا ان شاء الله. هنا الخرجه تاع Palais d'Or، يبلعوا بكري البنات، عندهم 9 ما يزيدوش. ان شاء الله تكون عجبتكم la vidéo، ونقول لكم تهلوا في رواحكم حبيباتي، نتلاقوا في فيديو قادم ان شاء الله. مع السلامه.